السلام عليكم حبيباتي، مرحبا بكم في قناتكم قناة كوكو شانيل. اللي مشتركة مرحبا بها، واللي ماهيش مشتركة تضغط على زر الجرس وتشترك معنا باش يوصلك كل جديد. جبت لكم اليوم وصفة المقروط حبيباتي. ضيفوا ثاني كيلة تاع المزهر وخلطيه bien، ما تخافيش ما تقولي زعما يتعجل لي ولا بزاف، non خلطيه bien. ضيفي الكيلة تاعك تاع المزهر عادي حتى تولي لك عجينه كيما اللي راكم رايحين تشوفوها دروك. voilà ما تعجنيش حبيباتي، خلطيه برك بصبعتك. هاي نظفتها كامل الكيلة. حتى ولات لي عجينة وغطيتها وخليتها ترتاح. بعدها رحت حضرت العقدة، درت يعني عيني هي ميزاني المتواجد عندك من المكسرات. انا درت الكاوكاو ودرت شوية غرس التمر وعطرتها بالقرفة وهذه هي، وخلطتهم bien، عجنتهم بشوية زبدة، درت مغرف كبيرة تاع الزبدة. après رجعت للعجين تاعي بعد ما ارتاح نص ساعة ولا، عاودت كامل حليته فركته بصبعتيه بيدي ودرت حربوش. شوفوا كيف راني نصنع فيه بيدي، يعني من اسهل ما يكون. درت العقدة في وسطو، روليتو bien، تصنعيه غير بالاطراف تاع الاصابع تاعك، قطعته. انا اليوم فضلت نديرو في les moules، درت مقروط بريستيج. انتي تبغي ديريه traditionnel مقروطات، تبغي تقرصيه، تبغي ديريه roulé، تبغي يعني كاين اشكال بزاف بزاف بزاف. انا فضلت اليوم هذا الشكل وانتي دبري راسك حبيبتي. كيما راكم تشوفوا بالخف même في هذا les moules ديري العجينة. انا درت يعني على شكل مقروطات والفنا نقطعو هكاك. درت في ال moule ديري sur le plan de travail وديريه. بعد ما كملته كامل درتو في سنيوه وغطيته، درت زيت تسخن وقليته، ينقلع على نار هادية حبيباتي. بعد ما تسخن الزيت نقصي كامل الزيت يعني à petit feu وقليه باش يطيب bien bien من الداخل. ومن بعد عسلته deux fois وهاوليكم في صحن التقديم. جا بزاف هايل ومعسل من الداخل وطايب والطري يجي هايل، ننصحكم تجربوه. تهلاو في رواحكم حبيباتي وبارطاجوا القناة شوية دعم. الى اللقاء.